ايش بصير للعالم بعد الفطور؟ ولك انت اللي عم تعصب. ايه يسلم ايديك على القهوة يا ام الجود. ان شاء الله صحتين. هي انت سويتيها ما؟ لا انت. شو انت؟ انا. شو بك ام الجود لسه هلا اكلنا صح صحي. ايه. تقول ما حدا صام غيرها. طيب طيبة. شلون اليوم ان شاء الله ما تعذبتي بسوات الاكل؟ لا الحمد لله انا اكل. لك انا اكل، لك ما هو انت طبختي ام الجود، ايش بك مطشمه؟ انا طبخت. ركزي معي ام الجود احكي معك. ايه اسمعي هلا هلا نحن خلينا نحكي بشيء مفيد. تعذبت. ايه اسمعي هلا بما انه ان شاء الله قبضنا، نحن قبضنا 10000، ايش نعمل فيهم؟ نشيل 3 للاجار ونحط 2000 للفواتير ونترك 1500 لشراء لبس العيد و2000 نشتري فيهم اغراض، شقد صاروا هيك؟ احسبي لي. مين هدول؟ شو مين هدول؟ لما جوز صار لي ساعة بحكي. عم بقول لك قبضنا 10، شلنا 3 لاجار البيت و2000 للفواتير و1500 للبس الاولاد، شقد بيزيد؟ ليش قد قبضنا؟ 10000 قبضنا. ام الجود صح اصحي، ام الجود صايمه. تمام. فهمت. لا اله الا الله. شو حطينا اجار؟ بدك شلنا اجار 3، عم بقول لك. طب انا ارجع اعد لك اياهم مرة، يعني ما انت عم تعيدي لي هون، عم تعملي لي فحص يعني؟ مش قد بيصيروا هيك؟ لك عم بقول لك هن 10، راح 3 لاجار البيت و2000 للفواتير و1500 للبس الاولاد، شو قد اجيب الباقي يعني؟ ايش نعمل بالباقي؟ عم بقول لك انه ما ضل معنا. اين باقي؟ لا اله الا الله. شو قد يزيد؟ ايش مالك؟ ليه بتعصب؟ رح يزيد 3500. ايش نعمل بال 3500؟ نتركهم لاجار المدارس ولا ايش نسوي فيهم ولا نصمد ولا ايش شو؟ مدارس مين؟ لك اولادك، عندك اولاد بالمدارس ام الجود، ايش بك فقدتي الذاكرة؟ اين اولاد؟ لا اله الا الله، لك ايش بصير للعالم بعد الفطور؟ ولك انت اللي عم تعصب. ام الجود كنتي صايمه اليوم شيء؟ لا لا، ايش رايك انت؟ إيه ما بعرف شو يعني، ما بعرف ايش بك، تذكري ليكون نسيتي. انت عم تضرب لي اخماس باسداس، بتحكي حكي مو منطقي. فاهمين هلا بكره بس يجي اهلي ايش نساوي؟ مين اهلك؟ لا اله الا الله، بيت حماكي. جايين؟ لا ليش؟ لك مو عزمتيهم انت الصبح حكيتي معهم؟ مين حكى معهم؟ ما حدا حكى مع حدا. لك انت قلتي لها مرت عمي عم بس عم تتبلوا علي؟ لك مين عم بتبلى على حدا؟ لو قالي لها هلا حكي مع اهلك لتتذكر. مين هاد؟ لك انت حكيتي الصبح مع امي. لك ايش في ايش في ايش في؟ يا الله التطشيم بجد. ايش فطرتي؟ انت حكيت مع اهلي؟ ايش فطرتي؟ لك مين حكى مع اهلك؟ عم بقول لك انت حكيتي مع انا؟ لك ما انت انت حكيت، انا ما حكيت مع حدا. لك انت، لك انت مو انت حكيتي مع اهلي عم بتقولي. لك اهلك ولا اهلي؟ لك مين اهلك؟ اهلي انت حكيتي مع اهلي قلتي لي. خلص خلص طوشتني. ايش اكل؟ بجد ايش فطرتي فول؟ لك لا. لك ليش مطشمه؟ والله ما بعرف شو فطرنا. لا اله الا الله. طب قوموا قوموا نروح مشوار اذا ملين، قوموا. قوم قوم. وين نروح؟ وين نروح هلا؟ ايش وين نروح هلا؟ ام الجود لك لسه الساعة 8 ام الجود. ام وين الجود خلق كلها مسكرة؟ يعني ايش هالبركة هاي المملة؟ ما عم بفهم مطشمين كلكم، ايش صاير لكم؟ كله الصوج عليك. ايش لك ليش انا ايش عملت؟ ايش سويت؟ ما عم تشرب قهوة لحالك. ام الجود مسوي فنجانين، ليكو الفنجان الثاني لونه اسود. هذا فنجاني؟ ايه فنجانك. وانا مفكرته فنجانك؟ ام الجود انت مسوي القهوة اصلا وانت حاطه الفناجين وبتحطي على كل فنجان وش. لك ايمت ايمت هالحكي؟ لك ام الجود انت اليوم، لك ايش انا صرت جدبه مثلك؟ لك هلا قال اليوم هلا. ايش تتنامي؟ لا ما ماني نعسانة طول. ام الجود خلص اكلنا ومشي الحال وراح الصيام وبكره بدنا نصوم. اوه الو اوه ام الجود قومي صحصحي. ايه ايه ايش بك عم نحكي؟ فقت انا فايق.